السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لي زيكيبمون لا كورس ابي. اول حاجه غادي نهضروا عليها بيان سور هي لو تكستيل، الحوايج ديال لا كورس ابي. انا بالنسبه لي الحوايج نقسمهم ثلاثه ديال لي كاتيجوري. الحوايج ديال الجو بارد، الحوايج ديال الجو سخون، والحوايج اللي تنجري بهم النهار ديال لا كورس. دونك الحوايج ديال الجو بارد، ولا قبل ما نقول هاد الحاجه، واحد المعلومه اللي تقدروا تطبقوها على اي سبور بغيتو تبراتيكيو، سكو ما عمرك تبراتيكي ان سبور بالحوايج مصايبين بالقطر. اغلبيه ديال الحوايج اللي كاينين سور لو مارشي دابا مصايبين من البوليستر. دونك القطن اون فوا كتعرق كيابسوربي ديك العرق ديالك كامل، وكيخنق لو كور، ما كيخليش يريسبيري، وكيولي ثقيل. ولا كان البرد، لو ريسونتي ديال البرد كيولي مضاعف، وكتولي تحس بالبرد كثر. دونك الحوايج ديال البرد ملي كيكون الجو بارد، دونك ماشي بالضروره تلبس 7 ديال لي كوش ولا تلبس بزاف. كنهضر على المغرب. الناس اللي خارج المغرب راه بيان سور سي ان كا اكسبسيونيل. دونك لي كونديسيون اللي عندنا هنا في المغرب، دونك ان سوفيتمون تكنيك اللي ديال لا كورس ابي، وفوق منه ان كوب فون ولا ان مايو ا مونش لون. التكستيل ديال لا كورس ابي بحال التكستيل ديال اي سبور، دونك تكون عنده اون ديكوب لي سبيسيفيك لا براتيك سبورتيف، دونك الى ادابتي لي موفمون ديال هذاك سبور. دونك خصك تعزل فريمون الحوايج اللي ادابتي لا كورس ابي. بالنسبه لتحت، انا تنلبس ان كويسار، ما تنبغيش نجرب سروال يكون واسع. دونك ان كويسار تبقى تحس بالموفمون ديالك فريمون ناتورال. دونك اللي عنده مشكل من هذه القضيه يقدر يلبس كويسار ويدير فوق منه ان شورت ويمشي يجرب، ما كاين حتى مشكل. اسهل كومبينيزون ديال الحوايج هي ملي تيكون الجو سخون، قضيه سهله. دونك شورت تيشيرت صافي تقدر تخرج تمشي تجري. ايوا واحد القضيه يمكن ما عرفتش واش كديروها ولا لا، المهم تقدروا تجربوها. ما تلبسوش لي سوفيتمون تحت من الحوايج، وبالخصوص الكالسون ولا الكولوت. دونك الشورطات هاد الايامات اغلبيتهم فيهم واحد لو كالسون داخل. دونك من الاحسن تلبس غير هذاك الشورت ديريكتومون وجربوا هاد القضيه. ولا ما كنتيش كتجربها، الا ما كنتيش كديرها، غادي تحس براسك فريمون كنتي مضيع راسك. دونك هادي شي حاجه واعره. ابخي الحوايج ديال لا كورس خصك تكون لو بلو ليجي بوسيبل. دونك بالنسبه لي انا تناخذ هاد الشورت اللي قصير فريمون خفيف، خف من الاخر اللي تنجري به في لي زونطرينمون، و تناخذ هاد الديباردور فريمون خفيف، ولا ديكوب ديالو واعره اللي كيخليك تحس بانك بحال ما لابس والو. ميم ما عرفتش واش غادي تبان هنا ولا لا، ميم لو تيسو داير بحال الشبكه تقريبا، تقدر تشوف منه، ومكتوبه فيه لايت ميكس فاستر. دونك لو سلوغان ديال هاد لو برودوي هذا، و فريمون سي ان بون انفستيسمون. دونك لو جور د لا كور خصك تكون فريمون خفيف. ايوا واحد القضيه، هذوك الحوايج اللي غادي تجربي من نهار لا كورس خصك تكون ديجا جربتيهم قبل ما تلبسهم نهار لا كورس، حيت تقدر تلبسهم نهار لا كورس ويديروا لك اون ايريتاسيون. دونك مع الفروتمون وغادي يمحنوك، وما عندكش كيفاش غادي دير تحل هذاك المشكل هذيك الساعه. بحالهم بحال التقاشر لا ميم شوز، ولا السبرديله. دونك ما عمرك تجيب تقاشر جداد وتمشي تجري بهم ديريكتومون، ولا سبرديله جديده اول مره تلبسها تمشي تجري بها اون كورس. دونك ديما خص الروداج. بالنسبه لهذا المشكل ديال الفروتمون، مثلا انايا عندي ان بروبليم في لي بيكتورو. دونك الا جريت غير اون ديستانس طويله بلا اون كورس، اون ديستانس طويله في اونطرينمون ولا دي زيكزارسيس لي انتونس، دونك كنتجرح. دونك بو كونطري القضيه هذه سهله، في لي ماغازان ديال سبور غادي تلقاو دي كريم اونتي فروتمون. دونك غادي تشريهم تابليكيهم في لا زون اللي عندك فيها ليريتاسيون. دونك انا ما كنديرش كريم اونتي فروتمون، دونك كندير غير الفازلين تابليكيه قبل ما تلبس التيشيرت ولا الشورت ديالك في لا زون دو فروتمون، وصافي ديك الساعه تكون هاني. ندوزو السبرديله، اهم حاجه في لا كورس ابي. دونك سي الكونتاكت اونتر لو كورور والارض. حاجه واحده مهمه
سي كو السبرديله اللي غادي تجري بها خصها تكون ديال فهمتي، زعما غادي تخليها غير لا كورس ابي، ما دير بها حتى حاجه اخرى، ما تلبسهاش تمشي بها للخدمه ولا القرايه ولا تخرج بها ديال الجري. كتجري بها كتحطها ترتاح بحال لو كور ديالك خصو يرتاح، السبرديله حتى هي خاصها ترتاح. الكاركتيرستيك المهمه ديال السبرديله هي لا مونشي. كل فابريكون عنده لو سيستيم دا مونشي ديالو. نايك عندهم لو سيستيم اير، اديداس الالترا بوست، ازيكس لو سيستيم جيل، ميزونو تا هما عندهم لو سيستيم ديالهم. دونك شاك فابريكون مجهد في الدومين في لا سوليوشن اللي كيبروبوزي لي كليون ديالو. دونك انت خصك تعرف شحال من مره باغي تجري في السيمانه، دونك 2 مرات 3 المرات، من هذا المنطلق غادي تعرف السبرديله ديالك شمن نيفو. دونك السبرديله تبدا من 300 400 درهم ما حدك كطلع، ولا لا كاليتي ديال لا مارشي ديال السبرديله تيطلع، وكتكون هذيك السبرديله كل ما غلات كل ما الى ديال الناس اللي تيجريو بليزيور فوا بار سيمين تيديروا دي ديستانس طوال. واحد النقطه اللي تركزوا عليها هي ملي تقيس السبرديله خص ما تكونش لا بوينتور قد. دونك مثلا كتلبس 43 غادي تشري 43 السبرديله ديال الجري، لا خصها تكون مثلا 44 ولا 44 ونص. ملي توريك القدام يكون باقي واحد ليسباس، حيت ملي كتجري رجليك ديما كتدفع القدام وغادي تبقى الا كانت القد في القد دير بها مثلا ان سيمي ماراطون غادي تمحن. دونك ديما خصها تكون شويه واسعه، و حتى لو فوليوم ديال الرجل مع لو فلو سانغان. دونك الرجل كتاخذ شويه ديال لو فوليوم في السبرديل، دونك خصها تكون عندها شويه ديال ليسباس لداخل. دونك بالنسبه للناس اللي ديجا تيجريو وبغاو يطلعوا واحد الدرجه شويه، دونك هنا خصك تعرف لو تيب دو فولي ديالك نتايا. دونك كاينه لا فولي يونيفرسال، بروناتريس و سوبيناتور. دونك على حساب واش نتا كتحط رجليك نيشان، واش كتاتاكي بلو طالون من برا ولا من الداخل. دونك هاد لو تيست اون برينسيپ ديرو عند ان بودولوج سا ميدسان لي سبيسياليست في الرجلين. دونك هو عنده لي ميثود ديالو باش يقول لك شنو لو تيب د لا فولي ديالك. وكاين il peut te proposer même واحد لا سيمين اللي ديرها في السبرديله باش تادابتي السبرديله لو تيب دو فولي ديالك. سينو مثلا لي ماغازان ازيكس عندهم واحد لو سيستيم سميتو لو فوت اي دي. سي ان سيستيم دو ميروار اللي كتحط فوق منو رجليك، كيدير ان سكان واش يعطيك لا مورفولوجي ديال رجليك، منها كيستنتجو شمن السبرديله اللي ادابتي ليك. نايك جو بونس غير المغازان، واحد المغازان ديالهم في كازا اللي عندهم ان طابي وتقدر تجرب السبرديله قبل ما تشريها. دونك تلبس السبرديله تجري بها فوق الطابي باش تشوف لو ريسونتي ديال السبرديله قبل ما تشريها. هادو هما النقاط اللي نقدر نقول لكم دابا حسب التجربه ديالي بالنسبه للشوا ديال السبرديل. غنهضر لكم دابا على لي زاكسيسوار اللي كنستعمل. دونك بالنسبه لي اهم اكسسوار هو مكانه. دونك مكانه ضروريه باش يكون عندك ان روبير دو طون، يكون عندك ان ريفيرونسيال بالنسبه لو طون اللي تدير، تعرف لي سيونس ديالك، تجري لي سيونس ديالك و تاميليوري ليفيكاسيتي ديال لي سيونس ديالك. ولكن ماشي ضروري تشري مكانه غاليه مونطر جي بي اس وداك الشيء. دونك انا 4 سنين وانا تنجرب هاد مكانه بازيك ب50 درهم، ولكن قاضي الغرض. مور 4 سنين شريت هاد المونطر جي بي اس ملتي سبور. دونك هاد المكانه فريمون كتعاون بزاف. دونك بالنسبه لي سيونس ديال لي زالور سيبل، لي سيونس ديال الفي ام ا، والناس اللي عندهم لا سانتور كارديو فريكونس متر انا ما عنديش، دونك تخدم بالريتم كاردياك، تقدر تبروغرامي لا سيونس دونطرينمون ديالك وكتمشي كديرها كتبعي هذاك الشيء اللي في المكانه. دونك ما كتبقاش خصك تحفظ ولا تبقى راد البال. دونك هي il vivre وتقدر دير ميم ان بيب سونور. بالنسبه لي سيونس دو فراكسيوني كتعاون بزاف. دونك المكانه بالنسبه ليا
زعما سي ان اكسسوار انديسبونسابل لا كورس ابي. ثاني اكسسوار كيخص ليدغاتاسيون. دونك ديرنييرمون شريت اون فلاسك دو شريتها من ديكاتلون. سي ان برودوي زعما فريمون واعر، قرعه ديال الماء ولكن اون بي في سي. لافونتاج ديالها سي كو كتشد لا فورم لتر، خفيفه 30 غرام، ما حدا كتخوى، هي زعما كتصغار. هي كاينه في ثلاثه ديال لي طاي، 150 ملل، 250 ملل و 500 ملل. انا خديتي هاد الصغيره هادي سي كو بور لي سيونس وسط السيمانه، لي فوتينغ ديال 45 مينوت 1 اور. دونك بخير كتهز معاك هادي كتهيدراطا منها، كافيه بالنسبه ليا. دونك بالنسبه لي سورتي طوال كناخد هذا. دونك هذا سي ان ساك افيك بوشاو، دونك كتعمرو بالماء، كيهز اطر ونص. هذا اللي عندي. تقدر دير فيه دي بار انرجيتيك ولا دي فروي سيك. دونك pour s'alimenter durant la séance. الا كانت اون سيونس طويله، مثلا انا الحط غادي نمشي نجري اون سيونس ديال ساعتين، دونك بيان سور غادي ندي معايا هاد لو ساك ديالي. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، و جيسبر نكون فدتكم. وما ديروش السبه وتقولوا راه ما عندناش شي حاجه من هادشي باش ما تمشيوش تجريو. دونك قضيو بهداك الشيء اللي عندكم وحاولوا تاميليوراو في ميزور. هذا ما كان. سلام عليكم.